في مصر عندنا حاجة حلوة قوي، وهي الحالة العامة أو العقلية الجمعية اللي بتخلي كل الناس في نفس الوقت عايزين يعملوا نفس الحاجة. واحدة من أحلى الحالات الجمعية اللي عندنا في مصر هي حالة معرض الكتاب. النهارده كان اخر يوم في معرض القاهره الدولي للكتاب. المعرض ده بيتعمل بقاله 49 سنه تقريبا، من اواخر يناير لاول فبراير. المعرض ده في اول اسبوع ليه بس السنه دي زاروا اكتر من 2.5 مليون ما بين مصريين وعرب واجانب، وهو تاني اكبر معرض للكتاب في العالم بعد معرض فرانكفورت في المانيا، ده نقلا عن القناه الرسميه الصينيه. انا مروح معرض الكتاب بالنسبه لي بيبقى عيد. انا اصلا بحب الكتب من زمان، وبحب يعني كتب من زمان، وبحب قرايتها، وبحب كل ما هو علاقه بيها، بحب شكلها، بحب رصتها، بحب ريحتها، بحب ملمسها. فبالنسبه لي ان انا اروح لمكان فيه كل حاجه ليها علاقه بالكتب، فيها بقى دور نشر وكتاب وكتب اللي انا ما بلاقيهاش في اي حته، بيكون كتب نادره بلاقيها، ده شيء بالنسبه لي بيفرح قلبي انا شخصيا. بالذات كمان ان الكتب بتكون ارخص بكتير من سعرها بره، يعني بيكون كل دور نشر عامله خصومات عشان تنافس دور نشر الثانيه، فبيكون ده بالنسبه لي مصلحتي انا. وده احد الاراء اللي موجوده خاصه عند الشريحه اللي مهتمه جدا بالكتب بالتحديد، بعد ما مبيعات الكتب بدات تزيد جدا نقلا عن رئيس الهيئه المصريه للكتاب. لكن تزال في شريحه تانية هي الكبرى شايفه الموضوع بشكل مختلف تماما، شايفه ان الامر تحول الى خروجه رخيصه سهله جدا في نص السنه، اشبه بحاله المول، نروح نشتري شويه كتب او ما نشتريش، ممكن نتصور وناكل ونقضي يوم لطيف ونروح. بس اكيد مصر دوله ما بتقراش، يعني عادي، احنا معروف ان ما عندناش اي حاجه حلوه، عندنا طول الوقت مشاكل، يعني في التعليم متاخرين جدا، فاكيد احنا من الدول الاخيره خالص في القرايه. واكيد في الدول الاولى هتلاقي مثلا اليابان، هتلاقي امريكا. احنا ممكن نجيب احصاء جايباه جريده الاندبندنت البريطانيه، وهي جهه مستقله مش مصريه، ما تعرفناش وملاش اي علاقه بينا. ايه؟ مصر هي المركز الخامس؟ الله عليك يا مصر، يا مصر يا ام الدنيا، يا مصر يا ام الدنيا، يا مصر. بس يمكن هل احنا ما بنعرفش عدد الكتب المبيعه، لانه اغلب الناس بتعتمد على الكتب المضروبه، وبالتالي ما فيش احصاء رسمي مثلا. اهو موضوع الكتب المضروبه ده من الحاجات اللي ممكن بعد سنين قليله قوي تقضي بشكل كامل وتام على الصناعه. الكتاب المضروب هو كتاب اقل جوده بطباعه اردى، وممكن فيه صفح تترمي، صفح تبقى مش واضحه، لكن للاسف النسخ دي بيتم بيعها بشكل اضخم بكتير قوي من الطبعات الاصليه نفسها. قرصنة الكتب في مصر هي للاسف حلقه مفرغه. بتبدا ازاي؟ بتبدا ان حد بيشوف ان الكتاب ده غالي، فبيبدا ان هو هيشتري الكتاب ده، بس بيبقى عنده مطبوعه مثلا او حاجه، فبيبدا يطبع الكتاب ده ويبدا يبيعه بنص، يعني بسعر ارخص. فدور النشر كده بتضطر انها بتخسر. بتعوض الخساره دي ازاي؟ ان هي بتعلي سعر الكتب وتفضل الحاجه بتدور بنفس الريتم طول الوقت، عشان كده دايما بيبقى فيه خساره في دور النشر. سيبك خالص من موضوع حقوق الملكيه ده، لانه حاجه من الحاجات اللي لسه بدري قوي علينا عبال ما نقعد نتكلم فيه. القرصنه بتضر ناس كتيره جدا بتاكل عيش من الموضوع ده، اخرهم على فكره الكاتب اللي هو بياخد لو نجيب محفوظ بياخد نسبه 10% بس من مبيعات الكتاب. المفروض انه الدوله هي الجهه المسؤوله عن الرقابه الخاصه بموضوع الكتب، وللاسف الدوله مش شايفه انه موضوع الكتب ده اولويه بالنسبه لها، لانه هي حاجه من اتنين: يا هم مش عارفين الكتب المزوره دي بيتم بيعها فين، او هم عارفين ومش عايزين ان هم يحلوا المشكله دي. فلو هم مش عارفين ان هي بتتباع مثلا في محطه العتبه فوق في سور الازبكيه، يبقى دينا قلنا لهم انه الموضوع بيتباع في الحته دي، وفي شارع النبي دانيال في اسكندريه، وفي وسط البلد. الموضوع مش متداري. الموضوع على فكره ملوش اي علاقه لا ببناء الدوله ولا بمكافحه الارهاب ولا كل الكلام ده. في جهه هي المسؤوله عن الموضوع ده اسمها مباحث المصنفات الفنيه، هي ملهاش اي شغل تاني، شغلتها ان هي تحافظ على حقوق الملكيه وتحافظ على المصنفات وتحمي وتنظم العمليه دي كلها. واحده من الردود اللي عجبتني قوي في الموضوع ده كانت موجهه من الكاتب عمر طاهر للقارئ، تيجوا نسمعها. يعني عشان تقرا بتاذي ناس وبتاذي صناعه في سبيل انك انت بتقرا، لا يبقى القرايه بلاش منها. يعني اذا كانت القرايه ما وصلتلكش لوعي انه دي مشكله،
ما وصلتكش الوعي انك انت بتاذي حد وبتعمل ده علشان الكتب الاصليه غاليه، لا يبقى انت كده مالكش قرايه. انت القرايه ما عملتش معاك حاجه، ما فرقتش معاك في اي حاجه. بس ما دام احنا دوله بتقرا كتير، ليه احنا مش دوله متقدمه؟ للاسف احنا عندنا مشكله قديمه قوي في صوره الشخصيه القارئه المثقفه. هو صحيح مين اللي ممكن يتقال عليه شخص مثقف؟ انا شايفه ان الثقافه مش بكميه المعلومات اللي الواحد معاه، بالعكس انا شايفه ان انا ثقافتي في ان انا ازاي اعرض وجهه نظري برقي، او ان انا ازاي اعرف اتعامل مع كافه الناس. ثقافتي في ان انا ابقى ازاي متحضر. احنا دايما عندنا جمله قريت كام كتاب في حياتك، وانا في رايي انه الجمله دي من اكتر الجمل السطحيه اللي انت ممكن تتعامل معاها على الاطلاق، لانه الجمله دي بتخلي اللي قدامك يحكم على مدى ثقافتك ومدى معلوماتك من خلال رقم. ان زاد يبقى انت حلو، ولو قل يبقى انت وحش. انت ممكن تقرا 1000 كتاب حجمهم قد كده، ممكن تقرا كتاب قد كده، ممكن الكتاب ده يبقى محتواه فاضي. هي نفس حاله الحكم على موضوع التعبير بالشبر. عشان تعرف مين هو القارئ فانت يجب ان انت تعرف ايه هي القرايه وايه هو الكتاب وانت ليه اصلا بتقرا. قد يبدو الموضوع بديهي حبتين، لكن اكم من حاجات بديهيه كتير قوي في حياتنا محتاجين ان احنا نعيد النظر فيها. الكتاب هو وسيله اعلاميه لحد تقريبا من 100 سنه ما كانش فيه اي وسيله تانية منافسه ليها، لحد ما بدا يظهر الراديو وبعدين التلفزيون وبعدهم اليوتيوب والانترنت. كانت الوسيله الوحيده وقتها عشان تنشر افكارك او ارائك او قصه انت عايز تحكيها للناس هو ان انت تكتبها وتنشرها، والناس ما كانش عندها بديل غير ان هي تقرا، مش عشان هي مثقفه لكن ما كانش فيه وسيط تاني. الكاميرا والميكروفون بالنسبه لهم كانوا مجرد خيال علمي. فلما حد يجي يقول لك مثلا انه العقاد كان بيقرا 16 ساعه في اليوم، مش المفروض خالص ان انت تندهش، لانه هو ده الحاجه الوحيده اللي كانت عنده على سبيل التسليه وعلى سبيل الشغل. يمكن اللي بدا يظهر بعديها هو الجورنال، وبعديها على استحياء الراديو. ويمكن علشان كده جيل العقاد ونجيب محفوظ وتوفيق الحكيم وكل الناس دي كانت القرايه والكتابه وقتها في ازهى عصور، لانه الوسيط الوحيد اللي كان عندك كنت انت عندك كل المقدره ان انت تتفنن فيه. صناعه السينما والراديو والتلفزيون كانت صناعه محدوده ومقتصره على شريحه قليله جدا. دلوقتي طبيعه العصر مختلفه الى حد كبير قوي، مفيش اكتر من الكاميرات فيها. انت لو عايز تصور فيلم النهارده هتنزل تصوره بالكاميرا دي. القرايه حاجه مهمه طبعا في حياتك، انت لازم تقرا، ما ينفعش ان انت ما تقراش عشان هتتعرض لموقف تحتاج تقرا فيه، ده لازم. بس الفكره ان زمان كانت الحاجه الوحيده اللي عندهم ممكن ياخدوا منها معلومات هي الكتب، دلوقتي بقى في ميديا تانية ممكن تاخد منها، مش لازم الكتاب بس. فانت ما ينفعش تعزل نفسك في الكتاب وتسيب كل حاجه، يعني العلم بقى يعني مديها لك ان انت تاخد منها معلومات. وبالتالي هتجد انه درجة تفنننا في الفنون المرئية والمسموعة بشكل عام اعلى بكتير قوي من زمان، وده سهل ان انت تلمسه من خلال ان انت تشوف فيلم قديم وتشوف فيلم دلوقتي. حتى الروايات عندنا هتلاقوها مكتوبة بشكل كبير قوي بنفس نظام الصوت، عشان اي كائن يقدر يستمر يجب ان هو يواكب ويتأقلم، والا الزمن هيسيبه ويكمل هو. ودي يمكن من ضمن الحاجات اللي ميزت الاستاذ محمد حسنين هيكل، وهو ادراكه لأهمية المحتوى البصري المرئي. وده هو اللي خلاه يعمل سلسلة تجربة حياة اللي عملها على قنوات الجزيرة في آخر أيامه، مع إن كل المحتوى ده كان موجود في كتب، لكن هو فهم كويس قوي إنه طبيعة العصر مختلفة. يمكن الأستاذ هيكل من الناس اللي أدركوا كويس جدا أهمية الكلمة بشكل مرئي، مش لأن المتلقي كسلان، لكن لأنه المنافسة عالية جدا دلوقتي. أنت اللي ممكن تقدمه في كتاب ممكن حد يقعد يقرأ فيه أسبوع، ممكن تقدمه في 5-6 حلقات تلفزيونية مدة الحلقة ساعة. عنصر ضيق الوقت من الحاجات اللي يجب إن هي تتحط في الاعتبار بشكل كبير. أنت عندك اليوتيوب بس بيتحط عليه كل دقيقة 300 ساعة محتوى، ده غير الأفلام والمسلسلات اللي طول الوقت بتنزل من كل بلاد العالم. فلو اعتمدت بس على القراءة كوسيلة إعلامية بالنسبة لك الموضوع هيبقى صعب قوي، هتلاقي إنه الأمر ماشي بسرعة أنت مش قادر إن أنت تواكب. الحق يتقال برضو الكتاب كوسيلة إعلام في ميزة بتميزه عن بقية الوسائل، وهي عنصر التفاعلية. عملية القراءة ببساطة شديدة جدا هو إن أنت بتمشي عينك على مجموعة من الرموز بتدي معنى معين في دماغك، المعنى ده يا إما بتتقبله يا إما بترفضه بحسب اللي متخزن جوه. العملية دي ما تتمش غير في القراية. يعني أنت لما تتفرج على التلفزيون أو تسمع الراديو ممكن تركز في كل تفصيلة وتركز في كل كلمة، لكن مش شرط انه انت تكون طول الوقت في الحالة دي. في التلفزيون ممكن تكون في حاجة شغالة او في الراديو وانت ولا انت هنا،
عادي، لكن لو هتقرا روايه فانت يجب ان انت تكون الى حد كبير مركز مع الكلام اللي انت بتقراه ده. فبالتالي المجهود الذهني اللي بيبقى مبذول في عمليه القرايه بيبقى اضعاف المجهود المبذول في اي عمليه تانية انت بتعملها، ويمكن ده اللي بيخلي القرايه مرتبطه اكتر بالشخصيات الاذكى. وبما ان احنا بدانا كلامنا من موضوع معرض الكتاب، فواحده من اهم مميزات المعرض ده ان هو بيبقى لمه، ودي بتبقى فرصه كويسه جدا للكتاب الشباب عشان يعرضوا محتواهم في المكان ده قدام اكبر عدد من الناس. هيكون النهارده معانا لقاء مع الكاتب عبد الرحمن بسيوني، وهو مؤلف روايه فقدان مؤقت، وهو انتقل من حاله الكتابه على فيسبوك والفولورز لعالم الكتب. قبل ما نطلع المقابله بتاعتنا حاجه اخيره، اقروا لان ده امر الهي، لكن قبل ما نقرا يجب ان احنا نتامل، نتدبر، نعقل اللي احنا بنقراه. الامر مش ان انت تقرا 100 صفحه في اليوم وخلاص، الامر اعمق من كده بكتير. لازم ان هو يبان على المنتج النهائي اللي هو انت. نسيبكم على الانترفيو. عرفنا من نفسك. انا اسمي عبد الرحمن بسيوني، 22 سنه، بدرس علوم مسرح نقد ودراما، تخصص نقد ودراما. دي اول روايه ليا، فقدان مؤقت. بشتغل ممثل، انا ممثل، بدات امثل من 4 سنين، بدات الكتابه برضو من 4 سنين. عرفنا على الروايه بتاعتك. روايه فقدان مؤقت هي روايه سينمائيه، هي روايه بتتناقش باسلوب يمكن اعتقد ان هو جديد شويه، ان احنا مدخلين السيناريو الامريكاني بس مزودين عليه شخصيه الراوي، فالموضوع بيكون متوقف بشكل ما او باخر على الرؤيه. فهتلاقي في الورق في ديزولفات وفي قطات، كانك بتتفرجي على ورق مخرج بيحضر المشهد الجاي. بس الحاجه اللي انا حاببها ان الروايه ليها 4 نهايات، فكل نهايه هي متصنفه كتصنيف. فاول نهايه مثلا ممكن تكون نهايه تراجيدي، النهايه الثانيه رومانس، الثالثه بوليسي، الرابعه غموض. فبحاول في ان انا اخلق دايما نظريه ان مفيش حاجه اسمها نهايه، هي النهايه ممكن تكمل، هي الفكره انت وقفت فين. فدايما اي حد هيقرا روايه اعتقد ان هو لو حب يقف في نص الروايه هيلاقي نهايه، لو حب يقف لحد النهايه الاولى هيلاقي نهايه، بس لو كمل النهايه الثانيه لا يمكن يعرف يعتبر النهايه الاولى نهايه. ليه قررت تكتب الروايه دي وليه ما اكتفيتش ان انت تكتب على الفيسبوك بس؟ عشان انا مش يعني انا مش شايف ان انا حد بيكتب بوستس على الفيسبوك. هو الموضوع جه مني حظ ان انا بدات الناس تشوفني على الفيسبوك، بس مش ده اللي انا عايزه. وانا عايز اخش المجال ده بحاجه تفضل متوثقه، مش اخري ان انا الاقي حاجه ميموريز كل سنه بتجيلي. وكمان الفيسبوك يعني حتى لو كتبت، كان في واحد صاحبي بيقول لي ان انت لو كتبت نظريه فيزيائيه بحته وبراءه اختراع كتبتها على الفيسبوك هيفضل بوست على الفيسبوك. اشمعنى اخترت معرض الكتاب بس هو اللي تكتب فيه؟ عشان لما من الاخر لا يعني هي الفكره ان انا لما بدات اعمل ده كان احمد مدحت المدير التنفيذي للدار، هو قال لي انزل قبل المعرض، بس انا حبيت ان الناس بتبقى موجوده هنا، لان في ناس بتيجي من سفر، في ناس بتيجي من محافظات بيقرروا ان هم يخشوا يجوا هنا المعرض، والمعرض بيبقى الناس اللي عايزه تقرا بتيجي تهتم انها تدور على الحاجات. فمش شرط خالص ان حد يجي، مش عايز الناس اللي عارفاني تيجي تشتري، على قد عايز الناس اللي مش عارفاني تيجي تشوف روايه طب انا هقراها. هل لسه شايف ان الناس مقبله انها تقرا روايه او تقرا كتب؟ بصي على حسب، يعني في ناس حتى الان مقتنعه بالروايه، حتى لو الروايه دي اتقلبت فيلم هي في ناس لسه شايفاها ان لا هي روايه ليها رونقها. فلا هو لسه في جمهور للقراءه، الجمهور ده بيقل بيزيد، مستوى الكتابه بينزل بيزيد، بس هو ده موجود وده موجود. يا رب اكون حد من الناس اللي هتخلي الناس اللي ما بتقراش تقرا. لو الحلقه عجبتكم اعملوا شير ولايك واعملوا سبسكرايب للقناه، وارجعوا اتفرجوا على الحلقه القديمه لو ما كنتوش شفتوها، وتابعونا على فيسبوك وانستجرام وتويتر، وكل اللينكس دي هتلاقوها تحت في الديسكربشن، واستنونا السبت الجاي في حلقه جديده. مع السلامه.